السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلال هذه الفترة أغلبنا يعاني من الإنفلونزا والسعال. اليوم راح نعطيكم وصفة خفيفة وسهلة ورخيصة حتى تقدر تستخدمها وتتخلص من الحالة اللي أنت تعاني من عندها. 50 غرام نعناع، و50 غرام زعتر، 50 غرام يانسون، 25 مليسة، 25 غرام بابونج. نخلطهم ونغليهم ونصفيهم، نشربهم مرتين باليوم، ونقدر نحليهم بالعسل أو بالسكر. نعصر عليهم نص ليمونة ونشربهم مرتين باليوم. الخلطة هذه ممنوع عن الحامل، ممنوعة طبعا عمر دون السنة. الأطفال العمر دون السنة نستخدم لهم فقط من هذه الخلطة بس اليانسون. أما بالنسبة اللي عندهم تحسس مزمن نطلع من الخلطة البابونج. اللي يستخدمون علاجات مضادة للتخثر يطلعون من الوصفة بس البابونج. وإن شاء الله شفاء للجميع. وآخر نصيحة أو في الخاتمة نعطيكم نصيحة: لا تأخذون العلاجات إلا من ذوي الاختصاص. حتى وقل له أنا عندي كذا مرض، إذا كان عندك أمراض مزمنة، حتى يعرف بأن هي هذه تتلائم مع جسمك أو مع الأمراض أو مع العلاجات اللي تأخذها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.